19 سنة واني ما زاير الامام علي عليه السلام بسبب ظروف صارت، واليوم اتاحت لي الفرصة بعيد الغدير ان اروح ازور الامام علي عليه السلام. وعلى طول الطريق كانوا الناس رافعين رايات بيض اللي ترمز حبهم وولاهم للامام علي عليه السلام، واحس قلبي مفتوح وانا دخلت لحضرة الامام علي عليه السلام. فصليت داخل الحضرة واستشعرت الروحانية الموجودة بمرقد الإمام علي عليه السلام. صراحة أنا كل سعيد وفرحان من زرت النجف، ومن تجون النجف بداخل مرقد الإمام لازم تشربون من هذا المي. الأجواء بيوم الغدير تختلف بالنجف. واشتريت شوكليت وطشيته، وبعد ما كملت زيارة انتقلنا للمحطة الثانية اللي هي كربلاء المقدسة لتجديد العهد وزيارة الإمام الحسين وأخيه العباس. وبعد ما خلصنا زيارة أكيد لازم ناخذ على قولتهم نمنمات وصوغة للعائلة، وأهم شيء الحلاوة الدينية اللي جبتها لأبويا. وهسه قولوا لي شو وقت رحت زرتوه آخر مرة؟